تجده يدس السم في السم، مش السم في العسل. أنا أعي ما أقول. تابعته وجدته ملفقا عظيما ومدلسا بارعا. الثقافة السهيو غربية أثرت فيه، الفكر الأنجلو توراتي صبغ به. يجي يقول لك والله في الحتة دي كان الرئيس يعني هنا كان غلطان. يبدأ حضرتك عارف زي إيه؟ زي باسم يوسف لما بدأ حلقة بسخرية من الجماعة اللي معاه في القناة، وحسسك بأن هو يعني منفتح وبيتكلم على كله، وبعد كده دخل في الإسلاميين ليل نهار 24 ساعة ملوش غير الإسلاميين. كان عملية تمويه إن أنا يعني بتكلم على كله. الدكتور مصطفى الفقي دقيقتين 3 كده نقد، والباقي بقى بس بصراحة في كذا كان كويس جدا، وكان خايف على البلد، وكان مش عارف إيه، وطلبوا منه إيه. طب السؤال ده وقته إيه؟ يا قناة الثورة ما وصلتلكوش؟ يا مصطفى يا فقي، يا القناة اللي أنت بتظهر فيها، أنت بتلعب بعقول الناس، أنت تعيد صياغة عقول الناس وفق مراد من مضى. دي مشكلة كبيرة، مشكلة كبيرة إن شعب مصري عنوانه الرحمة والعاطفة. تخيل الخطاب العاطفي اللي قاله المخلوع مش عارف يوم ايه. نعم أثر. كذا خطاب. لا الخطاب العاطفي اللي الاخت منى الشاذلي بكت ونحنحت ونهنهت عليه، اللي دلوقتي عماله بتهاجم وبتقول وبتهاجم الصحابه، وبتقول ان مرسي يفعل معنا هو والاخوان ما فعله معاويه وعمرو بن العاص من تدليس على الام. معاويه وعمرو بن العاص ما بيلعبوش معاك يا اختي، دول صحابه. معاويه خال المؤمنين وكاتب وحي سيد المرسلين، وعمرو بن العاص رضي الله عنه وارضاه. كل مسلم في مصر سياتي يوم القيامه في موازين حسنات، ان لقيت الله مسلمه ستكوني في موازين حسنات عمرو بن العاص. فعاوزين ادب. بنقول فين الادب ده دلوقتي يا مصطفى يا فقي؟ ربنا يهديك ويصلح حالك لما انت بتزين وتجمل للشعب المصري اللا مبارك الان. لمصلحة من؟ هل أنت تؤهل الشعب لقبول حسن آخر مستنسخا؟ لن يكون بأمر الله. الشعب المصري مش زي ما أنتم متخيلين أو زي ما أنتم بتدعوا إنه لا يعي ولا يعقل. لا، الشعب المصري من أذكى أذكياء شعوب العالم.